باهي بروميير اني سيكوندير اليوم ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا ستركتور دو لا ماتيير، وبويسكو انا باش نحكي على الماتيير دونك لازمني نحكي على طون. باهي خلينا نبداو نشوفوا شنو حكاية الكور هذايا. باهي قبل كل شيء معناها كلمة الطوم؟ شنيا لطوم؟ لطوم قريناها عام 9 اني بالعربي سميناها الذرة. باهي الذرة هذه شنيا هي قلنا عليها اني اصغر عنصر تكون لي المادة. باهي منش تتكون قلنا من نواة باش يولي اسمها بالفرنسي نويو. باهي نويو هذا يشبيه شارجي بوزيتيفمون. باهي وتتكون زاده من الكترونات باش نسموهم ديزالكترون مشارجين نيجاتيفمون قلنا عليهم من عمناول يدوروا على النواة باش يكونوا لنا نواج الكترونيك اللي قلنا عليه شارجي نيجاتيفمون. باهي هذايا بالنسبه للستركتور نتاع لاتوم. نتعادوا نشوفوا توا الديمونسيون نتاع لاتوم. باهي ديمونسيون نتاع لاتوم على لوردر دو 1 انغستروم اللي هو 10 - 10 متر. باهي وعندنا الماس نتاع الاتوم هو 10 - 26 كيلوغرام وبريسك متقاربين على لي ماس دي اتوم بريسك متقاربين. باهي شحنة الالكترون الواحد نرمزوا لها بكو وهي ايغال موان او اللي هي شارج اليمونتير اللي نعرفوها كلنا 1.6 × 10 - 19 كولوم. باهي عندنا الشارج نتاع لي زيليكترون الكل كيفاش نلقوهم هي n fois moins e. الان هي النومبر دي زيليكترون معناها النومبر دي زيليكترون الكل في شحنة الالكترون الواحد. لاتوم الكتريكمون نوتر معناها قد الشارج بوزيتيف قد الشارج نيجاتيف شفناها عملناو المتعادله كهربائيا. باهي دونك الكيو نتاع لاتوم هي الكيو نتاع النويو بلس الكيو نتاع لي زيليكترون بويسك هما ايغال وعكس بعضهم معناها وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف دونك باش يكونوا لنا ايغال 0. باهي نتعادوا نشوفوا توا السامبول نتاع لي زاتوم. عندنا الهيدروجين نرمزوا لها باول حرف من كلمة هيدروجين اللي هو الهاش. الموديل نتاعها معنا كاين كورة لونها بلون. باهي عندنا الكربون كيف نرمزوا لها بسي اللي هي أول حرف من كلمة كربون الموديل نتاعها نوار. عندنا لازوت نرمزوا له بان الموديل نتاعو بلو. وعندنا الأكسجين نرمزوا لها بأو الموديل نتاعها روج. عندنا السوفر نرمزوا لها اس الموديل نتاعها جون. وعندنا الكلور نرمزوا له بسي ال الموديل نتاعو فيغ. باهي علاش سي ال؟ خاطر كان باش ناخذ انا جوست الحرف الاولاني باش نولي باش يتخلطوا عليا معنا باش ما عرفتش الفرق ما بين الكربون والكلور دونك سامبول سي ال. باهي ثم دي زاتوم اخرين زي الفيغ اللي هو الاف او. باهي طب باش نتعدى نحكي على ليون سامبل والليون بولي اتوميك. باهي قبل كل شيء وقتاش نجم نحكي على انيون؟ نحكي على ليون وقت اللي لاتوم تولي مشارجه معناها الكتريكمون ماهيش نوتر عندها شارج. باهي انيون سامبل شنو ليون سامبل؟ هو اتوم خسرت والا ربحت اون بليزيور الكترون. اش معناه؟ احنا اتوم تتكون من نويو ودي الكترون يدوروا نويو ما يتمس جوست لي الكترون يا اما ينقصوا الا يزيدوا. باهي ناخذ باغ اكزومبل لاتوم دو كربون السامبول نتاعها سي شفناه توا بركه. باهي لاتوم هذيا باغ اكزومبل كي تخسر دي الكترون باش تولي مشارجيه بوزيتيفمون. علاش بوزيتيفمون تولي مشارجيه؟ على خاطر احنا قلنا الكتريكمون نوتر هي في الاصل ولا دونك قد الشارج اللي في النويو قد الشارج نتاع لي زيليكترون. باهي وكي تنقص هي الكترون دونك الشارج نتاع لي زيليكترون باش ينقصوا باش تولي الشارج نتاع النويو اكبر دونك هيك علاش تولي لنا سي بلس. وفي الحاله الاخرى معناها وقت اللي تربح الكترون باش تولي العكس باش يولوا الشارج اللي نتاع لي زيليكترون اكبر من الشارج اللي في النويو دونك باش تولي مشارجي نيجاتيفمون. دونك شنو نكابتي انه كي تربح لاتوم الكترون ولا بليزيور الكترون تولي نيجاتيفمون مشارجه وكي تخسر دي الكترون تولي مشارجه بوزيتيفمون. باهي سي بلس نسموها كاتيون والسي موان هو انيون معناها البلس ايون بلس هو كاتيون ايون مشارج نيجاتيفمون هو انيون. باهي نتعادوا نشوفوا اليون بولي اتوميك هو بار ديفينيسيون مجموعه من الاتومات مع بعضهم خسروا الا ربحوا دي الكترون. باغ اكزومبل الليون هيدرونيوم اللي هو الهاش 3 بلس فيه الهيدروجين وفيه الاكسجين. باهي هذا باش نشرحوا بيه برشا ان شاء الله من بعد في كور الاسيد والباس. هو الليون هيدروكسيد فيه الاكسجين وفيه الهيدروجين. وعندنا الليون سلفات اللي هو SO4 فيه السوفر وفيه الاكسجين. هذا ايش معناه ايون بولي اتوميك؟ احنا الاكثر باش نركزوا على الليون سامبل هوني. فوالا هذا هو الكور. ميرسي بوكو.